الفكرة الأولى بهذا الدرس اللي هي plotting أو locating points in an orthonormal system of axes x prime o x and y prime o y. كل نقطة عنا بال orthonormal system عندها two values مثل ما شايفين هون. ال A هي اسمها لل point، ال 1 بنسميها abscissa of A، ال 3 بنسميها the ordinate of A، اثنيناتهم سوا بنسميها coordinates of point A. يعني ال A بنقول عن ال coordinates لإلها هن 1 و 3. ال 1 هي ال abscissa of A وال 3 هي اسمها ال ordinate of A. هلا رح نتعلم كيف نساوي plotting ل point بال orthonormal system. بعد ما ارسم ال axis، ال x axis ورقمه وال y axis، عند ال zero اللي على يمين ال zero بال x axis هن positive، اللي على الشمال هن negative، الفوق ال zero بال y axis هن positive، اللي تحت ال zero اللي هن negative. رح نبتدي بال point A of coordinates 1 and 3. إذا بدي أعين ال point A 1 3، قلنا نوقف على ال zero. أول شيء دايما بنعد horizontally بعدين بنمشي vertically. بنعد 1 3 بتطلع طلوع، بعد 1 2 3، وصلت عند 3 بحط بالقلم point A. نعين ال point B of coordinates minus 2 4. قلنا بنوقف على ال zero، بدنا نمشي على ال horizontal بالاول على ال x axis بعدين على ال y axis. ال coordinates لل B minus 2 4، قلنا هيدا minus 1 minus 2 4 بدي يطلع فيها طلوع لانه ال four صارت فوق ال zero. هيدي 1 2 3 4، بنحط ال point B. ال point C عندنا اياها of coordinates 4 minus 3، قلنا بنوقف على ال zero بدنا نعد horizontally 4، هيدا 1 2 3 4. ال ordinate لل C هي minus 3، يعني بدنا ننزل نزول، هيدا minus 1 minus 2 minus 3، هيدا عندنا ال point C. بدنا نساوي locate لل point D of coordinates minus 1 5، برجع على ال zero، قلنا على ال horizontally minus 1، هيدا minus 1 5 بتطلع فيها طلوع، هيدا 1 2 3 4 5، نحط هيدا عندنا نقطة D. عندنا ال point E of coordinates 0 3، هيدا رجعت وقفت على ال zero، هي ال coordinates لل E 0 3، يعني أنا لا راح أمشي يمين ولا راح أمشي شمال، راح ضل على ال zero، هيدا بال horizontal. 3 بدي اطلع طلوع فيها، هيدا 1 2 3، هيدي ال point E. ال point F of coordinates minus 3 0، قلنا الأولى هي لل x axis لل horizontally، بعدين على ال y axis هي minus 3 0، يعني راح امشي minus 3، هيدي minus 1 minus 2 minus 3 0، يعني أنا لا راح اطلع ولا راح انزل، راح ضل على ال minus 3. هيدي ال point F. ال point G لأقول بدي أعين على ال 2 0، نرجع نوقف على ال zero، قلنا 2 0 بدنا نمشي horizontally 2، هيدا 1 2 0، يعني أنا لا راح أطلع طلوع ولا راح أنزل نزول، هيدا راح تكون عندنا ال point G. ال point H تكون عندنا 0 minus 4، بنوقف على ال zero، عم بيقول لي 0 minus 4 0، يعني أنا على ال horizontally ما راح أتحرك ولا خطوة، لا يمين ولا شمال، راح ضل على ال zero أو بمثابة أكثر راح ضل على ال y axis. 0 minus 4 هيدا 0، لا راح امشي يمين ولا شمال، حضل على ال zero، انزل minus 4 minus 1 minus 2 minus 3، هيدي minus 4، هيدي ال point H. هون بدنا نحكي ملاحظة كتير مهمة، انه النقط اللي على ال x axis عندهم ال y 0، النقط اللي على ال y axis عندهم ال x 0. احفظوها انه هي بالعكس، نقطة على ال x y 0، نقطة على ال y ال x 0.